والصيدلة كده وفي الفلكية ولا والكهرباء والجيولوجيا والذرة والنكتولوجيا وفي أيها حاجة لوجيا. يا سلام أنا وإلا فلا. يا سلام أمال يا به أمال يا به إنك فين سألنا عيني شايع كتير. أيوة لكن في حاجة واحدة نسيها. أنا اسمي دكتور يمين. أيوة صحيح دكتور يمين. والقمر عبقري زي ما فيش. أنا مبتدع منقطع في معملي. بنام وبصحى وفيه بعيش. ده مخترع ده منقطع نعمله يا عيني. أمين الهنيدي دكتور يمين مع كريمة مختار وعباس فارس وعبد الغني قمر. دكتور يمين يا لهوتي. دكتور يمين ده حضرتك. أيوة والله فعلا حضرتي ما تأمنيش. أنا أصلي بخترع صاروخ والاختراع يولبوا وأنا لما بخترع بدوخ. هو من سألني قلت مين عزيز كله دكتور يمين. شايفة يا ناسي أهو هناك حدثتي أهو. اي والله تمام. وشوال فوق كتفه يعني كلام الناس مظبوط. الحمد لله اللي شفت بعينيكي. انما بيعمل بيهم ايه؟ وياكلهم. يا راجل ما تقولش الكلام ده. ياكل القطط والكلاب وحياتك. امال بيلموهم ليلاتي ليه؟ يا ليلة كوبيا يا ولاد. ومن عارف هيعمل ايه لما تخلص الكلاب من البلد. مش بعيد يندر على عيالها ويمكن رجالتها. ومين عارف يمكن ياكل العمدة ذات نفسه. كل ده يطلع منك يا دكتور يميش. اسمع يا علوان احنا مش لازم نسكت على الحال ده ابدا. طب ما تشوري علي. اول النهار ما يشكشك نشد تليفون لعنتر بيه في مصر. وعنتر بيه هيقدر له على ايه؟ يكلمه يزعق فيه. مش هو صاحب العزبة مش عمه. عيني العقل يا نعتي. بس ده بيجرب نواحيني. يا ليلى مش فايت. بينا علوان بينا من هنا قبل ما ياكلني. ربنا يلطف بينا ويكفينا شهرك يا دكتور يميش. مختار ده صوت الدكتور يميش. انت فين يا دكتور يميش؟ انا هنا. امال انت فين؟ هنا برضه. هنا فين برضه؟ في البيت. بيت مين؟ بيتكم. طبعا الحمد لله اللي عرفته. قول لي اخش ازاي؟ من الباب. ما انا عارف هو فين. هفتح لك. ايه الدوشه اللي انت عاملها دي يا دكتور؟ تهت يا ابني تهت. حد يتوه عن بيتهم. نزل الاول الشوالين اللي على كتافي دول. ادي شوال القطط وادي شوال الكلاب. اسمع حط كل صنف بعيد عن الثاني لحسن يهدشوا في بعض ويلا السلامه المعمل يتدشدش. ما تخافش. الحمد لله اني وصلت. ده انا ايه يا ابني تلكت من الساعه. رجليا دي فقفقت من المشي. ايه اللي حصل؟ واحده ست يا سيدي راعت بالصوت في وشي. صوتت بس. وجوزها الله يكرمه حط ايده في قلمين وراح مناولهم لي. وليه ده كله؟ علشان خبطت عليهم. وحد يخبط على حد في نص الليل؟ ما انا كنت فاكر ان بيتهم ده هو بيتنا. وحد برضه يطوع عن بيته؟ ما كنتش دريان يا ابني. مخي مشغول على طول. كنت بفكر في المعادله الرياضيه الكبيره. مش هنخلص احنا من المعادلات دي بقى. ايه يا ابني التخريب اللي بتخرفه ده؟ المعادله دي هي سر الاختراع. لو وصلت لها يبقى الاختراع تم بنجاح. والحكايه دي هتطول. كل شيء باوانه يا مختار. مختار. اسم مختار يا دكتور. مختار ده في بيتكم لكن هنا لازم تكون مخبار.
لازم يكون فيه تناسق بين اسمك وبين الاختراعات العظيمة الموجودة في المعمل ده. واخرتها يا دكتور؟ اخرتها هيجي يوم طبعا كل الناس تتكلم عني، هبقى اشهر شخصية في العالم، هتبقى لي جامعة باسمي. جامعة؟ مال جامعة ياميش الاول. هو في ياميش الثاني؟ الله، امال انا هتجوز نوال بنت عمي ليه؟ عشان بتحبها وعشان السلالة الياميشية تكمل اللي ابتديته من اختراعات للقضاء على آلام البشرية. يلا يلا مال مفيش وقت، حط الدولاب في الكلاب، قصدي حط الكلاب في الدولاب. حاضر. خد بالك اوعى العض تغلطني في العض. ما تخافش عليا. ايوه، لا انا مش خايف عليك انت، انا خايف على الكلاب. مني؟ لا من القطط يا غبي. يلا بسرعة حط الكلاب في الدولاب. ايوه اقفل بقى الدولاب. جاهز؟ جاهز. ايوه دوس على زرار واحد. زرار واحد. دوس كمان على زرار 6. حصل. زرار 12. زرار 12. زرار 15. زرار 15. خير. ايه؟ بتقول ايه؟ مش سامع اللي صوتك، استنى شوية. يا نوال، يا نوال. ايه يا بابا في؟ تعالي اقفلي الشباك دي، مش عارف اتكلم في التليفون، صوت الكلاب في الشارع مغطي على صوتي. حاضر يا بابا. ايوه يا شيخ عبد الستار، كنت بتقول ايه؟ يا راجل مستحيل، ده كلام فارغ. ايه؟ لا مش ممكن كده. طيب خلاص، انا جاي بنفسي، كلها ساعة زمن واكون عندكم. مع السلامة مع السلامة. ايه دي مصيبة ايه دي يا رب دي؟ حصل ايه يا بابا؟ اهل العزبة يا ستي مش عايزين يدفعوا الايجار. والسبب؟ خطيب حضرتك يمين؟ هو الزفت يمين. ارجوك يا بابا ما تشتموش، هو ذنبه ايه؟ يمين ده محتال نصاب. ارجوك يا بابا بقى ما تقولش عليه كده. دي ساعة مني لحد دلوقتي 6000 جنيه على حس الاختراع اللي بيعمله ده، لازم اعرف وداهم فين. اقول لك اطلبي لي زكي على التليفون. وزكي لازمته ايه؟ مش هو المحاسب بتاعي؟ يجي يشوف الفواتير، يلم المستندات، يجيب لي فلوس، اطلبيه حالا. انت عارف يا بابا ان انا ما بستلطفوش ولا بحبش اكلمه. كويس، انا اكلمه. وبحج بقى جهزي شنطتك. وانا هسافر معاك؟ طبعا، ما هو لازم اخلص من حكايتك انت الاخرى، لازم اعرف هيتجوزك ولا لا. طبعا يا بابا هنتجوز. امتى؟ ما هو خطبك من 3 سنين وركنك عرف لحد امتى؟ احنا متفقين يا بابا ان احنا هنتجوز يوم ما يخلص الاختراع. لازم انتهي من كل حاجة النهاردة، حكاية الاختراع والكلاب وانتي. انا مبتدع انا منقطع في معملي. انا مبتدع انا منقطع في معملي. بنام وبصحى وفيه بعيش. اهلا وسهلا، البلد نورت يا بنت عمي. سيبك من بنت عمك وانت ليه لاني؟ انت مستعجل كده ليه يا بابا؟ انا ما عنديش وقت للدلع الفارغ بتاعكم دي. لا ده مش دلع بقى يا عمي، ده حب. ايوه اصل انا ونوال بنحب بعض قوي. ايه الحكايه يا عنتر بيه؟ احنا جايين هنا نتكلم في العواطف ولا في الحسابات؟ انكتب انت ما تنحشرش. انا جايب الاستاذ زكي عشان تقدم له الفواتير الخاصه ب 6000 جنيه اللي خدتهم مني. ما هو صرفهم على الاختراع يا بابا. ما حدش طلب منك تتكلمي انت، اتكلم انت يا دكتور. اتكلم يا استاذ، احنا مش فاضيين لك. وبعدين معاك بقى يا جدع انت عنه بيتكلم معايا، تتدخل انت في الحاجات العائليه دي ليه؟ رد عليا. وديت الفلوس فين؟ صرفتها. حلو، ابقى بقى هاري ابلغ فيك النيابه. مش تستنى يا بابا لما تشوف صرفها فين؟ طبعا صرفها على الكلام الفارغ اللي بيسميه اختراعات. خلاص كلها كام يوم والشركه تنزل السوق. شركة ايه؟ شركة ياميش وعنتر كومباني واولادهما. ايه؟ والشركة دي بقى هتشتغل في ايه؟ في الاختراع طبعا. والاختراع عبارة عن ايه يا ياميش؟ لازم هيعبي الشمس في ازايز. لا يا حاجة مش الشمس، هعبي البني ادمين. ايه تعبي البني ادمين في ازايز؟ تقريبا، يعني كل واحد اوديه مطرح ما هو عايز بالازازة. يعني مثلا نوال تروح بالازازة وانت بازازة. ايه لا انت ببلاش طبعا.
اقول له ايه ده بقى؟ ها؟ مش تديله فرصة يا بابا يشرح لك اختراعه؟ انا بقول نبلغ النيابة احسن. 3 بالله العظيم 3 ما خلصت خالص لحطك في بلاص وارميك في البحر. طيب اتكلم يا انيش، فهمني ايه بقى حكاية الاختراع المهبب دي؟ الاختراع المهبب ده يا عمي هو الوسيلة الوحيدة للقضاء على أزمة المواصلات. هو ايه دي؟ انت مالك انت ومال ازمة المواصلات؟ مال ازاي؟ نص المشاكل اللي بتحصل في الحياة سببها المواصلات. طيب ازاي دي؟ سين سؤال، مين اللي بيركب الاتوبيس والترامواي؟ الناس. انهي ناس؟ ايه؟ الناس اللي لها مصالح، اللي رايحة اشغالها. الواحد من دول يركب الاتوبيس، اللي يدوس على رجله، اللي يسغده في جنبه، اللي يخبطه في عينه، يقوم يوصل بيتهم ضارب بوز، مراته تكلمه ويشخط فيها، تتقمص ياخدها قلمين، تلم هدومها وتروح على بيت اهلها، وهوب قضية ونفقة ينكسر عليه مبلغ جامد والست تنفذ، ويا الدف يا الحبس. يروح يكلمها يقول لها عيب، تقول له لا مش عيب، انا مش هتنازل ابدا، كلمة منها كلمة منه، يروح شايل ايد الهون وفتح نفخها، ياخدوه من الدار للنار ويضيع مستقبله في السجون. وكل ده سببه ايه؟ النفقة. اهو انا بقى عامل الاختراع ده علشان النفقة، قصدي عشان ازمة المواصلات. وايه صلة الكلام الفارغ اللي بتقوله ده بفلوس عنتر ليه؟ رد على دي بقى. فلوسك يا عم اتصرفت على الاختراع اللي هيحل مشكلة النفقة ده، قصدي المواصلات دي الى الابد. انا عاوز افهم الاختراع ده. ده يا سيدي اتوبيس الهوا. بقى ده كلام يا عالم؟ في حاجة في الدنيا اسمها اتوبيس الهوا؟ يا استاذ زكي اسكت انت، دي حاجات علمية ما تفهمش فيها. كارثة. طب اتفضل يا اللي بتفهم انت وقول لنا يعني ايه اتوبيس الهوا. شايف الدولاب ده يا عمي؟ الدولاب الازاز دي؟ ايوه. اهو بقى البني ادم يخش فيه يقوم يتحول الى موجات اثيرية. يعني انا لو دخلت فيه بقول البني ادم. طيب يعني يعني هوا، ريح، ذرات محدش يشوفها ابدا. وبوسط الجهاز اللي انا معلقه في رقبتي ده، اللي هي اللوحة دي، ممكن اوجهه مطرح ما انا عايز، لندن، باريس، جزيرة زيجلاند، شبرا، غمرة، منة السيرك، طنطا، نفر واحد، طنطا، اي حتة. مش فاهم. يعني بدل الناس ما تركب الاتوبيس تركب الدولاب، يقوم يحولهم لهوا يطيروا وينزلوا في اي حتة عايزين يوصلوا لها. ينزلوا هوا برضه؟ لا، ما هو بمجرد ما يوصلوا المحطة اللي عايزين ينزلوا فيها بيتجمعوا تاني في دولاب تاني موجود هناك، يقوم يرجعوا بني ادمين تانيين زي ما كان. ده كلام فارغ، ده شيء ما يخشش المخ. ليه يا بابا بس؟ انا شايفه انه معقول جدا. دي ربنا زيه. انا متاكده ان يميش ما بيكذبش علينا، ومستعده اخليه يجرب الاختراع عليا وهدخل في الدولاب. يا خلاص يا بعضه، نوال ابعد عن الدولاب يا نوال. هز بعيد، مش تحدي كده. الكلب كان هيعضك. انا مش فاهم بيت ولا جريت حيوانات ده. انا مش عارف ايه اللي جابه هنا ده. مخبار انت يا زفت. نعم يا دكتور. الكلب ده خرج من الصندوق بتاعه ليه؟ اتفسح. اهو اتسحب ورا نوال من غير ما تحس بيه وكان هيعضها. ما سمعتهاش وهي بتصرخ؟ كان هيفطس يا دكتور، طلعته تشم هوا. رجعه مطرح مكان. اوعى اشوف جنس قطه ولا كلب بره الصندوق بتاعه. حاضر. انا عارف ربنا هيتوب علينا امتى من حكايه الكلاب دي. قول لي بقى ايه حكايه الكلاب دي يا سياميش؟ حكايه ايه يا عم؟ ما تقولي له يا نوال. اصل اهل العيد بكلموا بابا في التليفون وقالوا له عارف اهل البلد هنا بتقول عنك ايه؟ ناس جهله ما يتخيروش عن حضرتك كده. هعمل لهم ايه يعني؟ قول لهم الحقيقه. اظن هيصدقوني. ما هو مش ممكن هيصدقوا اني بجرب الاختراع في الكلاب والقطط. هو في حد في الدنيا يصدق اللي بتقوله دي؟ ايه حكايه اتوبيس الهوا دي كمان؟ بابا يا انسه نوال، والدك معاه حق. مين بس يصدق ان بني ادم ممكن يبقى هوا يتنقل من مكان لمكان؟ حصل. وعم عنتر بيه المتنح ده هو شاهد على كده. علي قصدك ايه؟ ما لاحظتش في الايام الاخرانيه ان الكلاب زادت قدام بيتك في مصر؟ ايوه، في يجي 100 كلب مش عارف جم منين. من هنا يعني يعني كلاب البلد حطيتها في الدولاب ده وبعتها تزورك في مصر قدام بيتي اللي اخترته انا علشان يكون اول محطة كلاب لاتوبيس الهوا. يعني انت اللي عملت فيا العملة السودة دي، ربنا ينتقم منك. تاني بقالي اسبوع مش عارف انام من هوي. خلاص بعد النهارده مفيش كلاب. قصدك ايه؟ قبل ما توصلوا بنص ساعة بس وصلت للمعادلة الكبيرة. يا راجل معادلة ايه وزفت ايه؟ انا مش فاهم حاجة ابدا. عنك ما فهمت.
المعادلة الكبيرة دي يا بنت عمي يا حبيبي. اتحسم يا ولد. خطيبتي وانا حر معاها. يا مين ايه الكلام ده تقوله لما تبقى مراتك؟ ما هي هتبقى خلاص. انا اعرف انكم متفقين تتجوزوا لما تخلص الاختراع. تمام. موت بقى يا حمار على ما يجيلك العليق. ما وصل العليق يا محترم. عليق قهوه بتاع عايز تقول ايه؟ ما هو العليق اللي بيقول عليه المحاسب بتاعك ده هو المعادلة الكبيرة اللي بقول عليها، هي اللي فيها سر الاختراع كله. ودي حلتها خلاص يا يميش. تقدر تعتبر ان الاختراع انتهى ومش فاضل غير التنفيذ. ايه يعني هاخد فلوس؟ يعني هنتجوز الليلة يا حبيبتي. ده مش ممكن، ده مستحيل. هو ايه ده اللي مستحيل يا جدع انت؟ انت عاجبك الكلام ده متمنح بيه؟ الاتفاق كده، الجواز يوم ما يتم الاختراع. وتعرف منين انه تم؟ انت بتكلمني؟ مش جايز يا متمنح بيه يكون بيدعي انه خلص الاختراع. عاجبك الكلام الفارغ ده بقى يا عمي؟ يعني انفحوا قلمين على صداغه بقى. طيب ايه اللي هيخليه يكذب يا استاذ زكي؟ علشان يتجوز الانسه نوال، وبالشكل ده يقدر يستنزف منك فلوس ثانيه يصرفها على الكلام الفارغ اللي بيعمله ده. ايه معقول برضه؟ معقول؟ انت موافق يا عمي؟ شايف يا نوال ابوكي وقلة حياة. اغرف يا قليل الادب. استنى بس يا بابا ما تزعلش روح. للسعادة بيقول ايه؟ انا مستعد اجرب الاختراع قدامكم حالا. للسعادة اصدقك واجوزك نوال الليلة دي. بس على شرط. هو ايه؟ تيجي معايا. معاك فين؟ نجرب الاختراع سوا. لا مستحيل. ليه لا يا بابا؟ عايز انا اتحول لهوى. خايف يا متنح. لا مش خايف ولا حاجة، بس افرض اني بقيت هوا وما قدرتش تجمعني تاني اعمل ايه؟ مش ممكن، انا اختراعاتي ما تنزلش الارض. انا واثقه في كل كلمه بيقولها يا ميش يا بابا. طب ما تروح انت معاه. لا انا عايزك انت عشان تبطل حمراء. انا بقول ما فيهاش حاجه يا متنح بيه. ما فيهاش ازاي بقى؟ ما هو لو كذاب مش هيحصل حاجه، لو مش كذاب برضه مش هيجرالك اي شيء يضرك. غريبة. ده انت بتفهم اهو. اتفضل يا دكتور وريني هتعمل ايه بقى يا ناصح. نوال، نعم. عارفة القنطرة اللي في اول البلد؟ اللي كنا بنتقابل عندها زمان. ايوه اللي قلتلك عندها ان انا بحبك وعايز اتجوزك. ما عندكش فكره يا ميش، انا كنت سعيده ليلتها قد ايه. احنا في قهوه ولا في قهوه؟ خلونا في الشغل. خد الافندي ده في ايدك وروحوا استنونا هناك. انا اهو معاه. بعد 3 دقايق هتلاقونا قدامكم. يلا اتحرك يا حضرة اتحرك. يا ميش ايه انت خايفة يا نوال؟ خايفه ما نتجوزش الليله. لا ده احنا هنتجوز وهنكيد العوازل. فهمني يا سيزاكي. خش جوه الدولاب بقى متنح بيه. انت يا ابني متاكد ان الاختراع ده مظبوط؟ وبعدين معاك بقى ما تخش. حاضر. احنا فين دلوقتي؟ ده عملية حسابية بسيطة. نبقى احنا دلوقتي في سنة 1,000,000 قبل الميلاد. والنبي يا دكتور عايز ارجع لامي. امك يا ابني بقول لك 1,000,000 سنة قبل الميلاد. هي امك لسه اتولدت. ودي بطولة اهل واهل فيها دي. تقول للمحاسب بتاعك يا سيدي صاحبك اللي جبته معاك عشان يحاسبني. انا ماليش دعوة. ايه مش انت اللي اتكيت على الزرار الاحمر؟ استلاقى وعدك بقى. هنا بقى يا ابني لا فيه لا دفاتر ولا حسابات ولا بني ادمين ولا بيوت ولا سجاير. دي بقى اللي ما اضمنهاش. قصدك تقول ان في بني ادمين عايشين هنا اهو؟ ضروري. امال يعني مش شايفين حد؟ لا تلاقيهم راحوا السينما قاعدين يتفرجوا على التلفزيون في كهوفهم. في بني ادم يعيش في كهف؟ والله مش عاجبك ارجع بيتكم تاني. هو بس كلنا لازم نرجع. رجعنا حالا يا نبيل شاب نعمل معروف. ما اقدرش. ما تقدرش ازاي يا دكتور؟ طب له الرجوع متعلق في صدرك اهو. بس الرحلة كانت طويلة عليه والاسلاك اتلخبطت في بعضها. قصدك اننا هنفضل عايشين هنا لحد ما تصلح الطابلوه؟ ما هو ما فيش اي وسيلة للمواصلات غير لا اتوبيس ولا ترامواي ولا حتى حنطور. طيب يعني هنقعد هنا قد ايه؟ الله اعلم، جايز سنة جايز 10 جايز ما نرجعش خالص. بتقول ما نرجعش يعني مش يمكن يطلع لنا وحش من الوحوش اياه يخلص علينا ويريحنا حتى. المهم يا يميش هنتجوز امتى؟ انتم يا ناس هو دي وقت جواز دي؟ ده سالي يا عمي. مش احسن ما نقعد بوزنا في بوز بعض كده؟ حالا يا حبيبتي ندور على مأذون يكتب لنا الكتاب. في مأذون سنة 1,000,000 قبل الميلاد يا عالم. بس اسكت انت ما تقرش فيها. والعمل يعني هنفضل واقفين كده؟ عايزنا نروح فين؟ عايز اكل جعان. هو انت طول عمرك طفس كده يا عمي؟ متنح وطفس ده ايه السمع ده؟
انا شخصيا ما افتكرش هنلاقي مطاعم في النواحي دي. بصوا ايه اللي بيتحرك هناك ده؟ ايه ده؟ دول ناس بني ادمين جايين علينا هم. مش ممكن يكونوا بني ادمين، ده شكلهم زي القرود. قرود ايه؟ مش شايفه البنت اللي زي القمر دي؟ فين دي فين؟ ايه ما تبصش انت؟ البنت اللي ماشيه قدامه ماسكه عصايه في ايدها. خدوا عليهم. الله الله الله، ايه اللي بتعملوه ده؟ سيبني يا جدع انت، هو سيبني. ما تكتفنيش يا خينا، ما تكتفنيش. عيب ننزل والدك. شيء غريب، حيوانات بتتكلم. اخراج يا بنت الحياة. ايه ده؟ انت ما عندكيش دم؟ وكمان حيوانات بتشتم؟ برضه بتقول حيوانات. ممكن تسمعيني يا انسه؟ انا مش انسه. مدام. لا انا زلطه. لازم بقى زلطه في لغوتهم، يعني متطلقه. يعني ايه متطلقه؟ يعني اتجوزتي وجوزك طفش منك. يعني ايه متجوزه؟ انت جبتنا فين يا ابني؟ انا مستحيل اعيش في مجتمع متخلف بالشكل ده. اخرس. انت في ارقى مجتمع بشري من يوم ما اتوجدت الارض لحد دلوقتي. هي الارض اتوجدت؟ طب عال. طب ممكن بقى تفهمينا ايه هو المجتمع ده؟ المجتمع الحجري. ارمي. اطمنوا، وصلنا للعصر الحجري. الحيوانات اللي زيكم قدامها ملايين السنين على ما تتطور وتوصل للرقي اللي وصلنا له ده. والنبي يا دكتور عايز اروح لامي. ما حدش منكم بيتحرك. اقفلوا عليهم يا حاج، اقفلوا عليهم. طب بقول ايه، مش تديني فرصه بس عشان ادافع عن نفسنا؟ والله بقى اتكلموا قدامه. قدام مين؟ قدام بابا الدبش الكبير. الله، هو حضرتك بنت الدبش؟ شوف ازاي، وانا كنت بقول سموها زلط ليه. افتكر ده بقى اسم الدلع. حضرة صاحب الحجارة مولانا الدبش المعظم حجر حجنجر زعيم شعب القبائل الحجرية. هما دول الحيوانات اللي تصطيهم يا غلطة؟ هم يا بابا الدبش. ودول بيتكلموا زينا صحيح؟ اهم قدام عظمتك الحجرية. اسألهم بنفسك. يا مولانا الدبش المعظم، اسمح لي اقدم لك نفسي وزمايلي من بعدي. مجلس دول صاحب ينفعوا. طبعا محسوبك الدكتور يميش، استاذ في الالكترون والكهرباء. وانا المساعد لفت بتاعه، وانا عمه، وانا بنت عمه، وانا معاهم. يا اخي انت مش مهم دلوقتي. وانتوا من انهي غابة؟ لا يا جلالة الدبش، احنا مش ساكنين في غابات، احنا ساكنين في بيوت مبنية من سلالة عظمتك، فضلة خيرك توب. يعني حيوانات جبلية. لا بقى شوف يا عظمتك، انا ما اسمعش لحد يقول عني حيوان ابدا. الحيوان اللي بيتكلم ده من انهي فصيلة؟ لا بقى والدته جاموسة بحر ووالده خرتيت، لكن بقية الشلة كلهم بني ادمين. مش ممكن. وليه بقى مش ممكن يا مولانا الدبش المحجر؟ ما احنا بنتكلم زيكم اهو، ايه يعني اللي خلاكم تفتكرونا حيوانات؟ جلدكم طبعا، ده مش جلد، ده قماش. يعني ايه قماش؟ القماش ده اصله اختراع جديد، اتعمل علشان خاطر اختراع تاني اسم الهدوم. شيء غريب. انتم عندكم مخترعين زيكم؟ ليه، هو في عندكم اختراعات هنا؟ احنا هنا عندنا اعظم المخترعين اللي فكروا في اعظم الاختراعات الانسانية. زي ايه بقى يا حضرة الدبش؟ عندنا واحد اخترع الكلام. يا سلام. واخد بالك انت؟ واحد اخترع النار. ما شاء الله. واخد بالك انت؟ وفي مخترع دلوقتي بيفكر في اختراع جديد جدا. واخد بالك انت؟ وده ايه ده بقى يا ترى؟ اختراع اسمه الفلقة، تحط فيها رجلين الواد من دول وتضربوا عليهم عشان يتأندب. ايوه، هو ده بقى الكلام اللي اخترعتوه؟ ما شاء الله، ده ايه التقدم ده؟ وانت اخترعت ايه يا حيوان؟ احلف لك يا حضرة الدبش اننا بني ادمين زينا زيكم. يا ناس طلعوا له بطاقتكم الشخصية. على العموم قدامكم فرصة،
تقدروا تثبتوا لي فيها اذا كنتم بني ادمين ولا لا؟ طب ازاي؟ انتم عارفين ان العقل هو الحد الفاصل بيننا يا بني ادمين وبينكم يا حيوانات. مظبوط. لو قدرت تثبت لي انك بتفكر بعقلك هعتبرك انت واللي معاك بني ادمين. اتكلمي بقى، ابوس ايديكي. ايه ده؟ يعني ايه تبوس ايديا؟ يعني ابوسهم كده اهو. ايه ده؟ انت ايديك متضايقه ليه؟ هي جديده؟ الله، مالك يا بيت؟ ايدي نملت مطرح البوس. يا سلام، حلوة قوي الاختراع ده. قول لي بقى، نعم، ايه حكايه الاختراع الجديد اللي بتقول لي عليه بنت زلطه؟ مش واخد بالي. الاختراع اللي جربته معاها، الاختراع اللي اسمه البروس. لا، دي حاجة بسيطة. ازاي؟ في اختراعات غيره كمان اعظم كتير. احب اعرفها. حضرتك؟ ليه لا؟ مفيش اي حد من الرعية يستعمل اي اختراع من الاختراعات الجديدة غير لما جربه انا. قصدك ايه بقى بالظبط؟ فهمني. يعني زي ما جربت اختراع البروس مع زلطة بنتي، لازم تجربه معايا. لا مش ممكن. ايه عدم امكانه؟ دقنك تشوكني. دقني تشوكك يعني ايه؟ اصل اختراع البوس ده يا عظمة الدبش ما ينفعش غير مع الصنف النواعمي، لكن انت غريبة دي البنت من كتر اعجابها بالاختراع ده ما نامتش طول الليل. اصل الاختراع ده جامد قوي. تعرف طلبت مني ايه النهارده الصبح؟ لازم عايزاك تشتري لها بواسة. لا، دي طلبت شعرك. شعري؟ ايه هتعمل فيه ايه؟ ما تعملش نفسك مش فاهم، ما طلعت بني ادم زينا. وحياة عظمتك الحجرية ما انا فاهم حاجة. الا طلبت شعر دي. طب وانا اعمل ايه بقى؟ ابشعرع كده؟ طلبت شعرك يعني عايزك تعيش معاها بكاف واحد، انا وهي بس، وولادكم اللي هتخلفوهم. مستكشف الجبنة القريش يرفع صباع يطلع شعاع يبقى اختراع زيه مفيش ياخدنا رحلة في الفضاء من غير تعب ولا مخمضة، ياخدنا رحلة في الزمن جهة اياه آخر جناح وعشان فاتن بسه كمان هجيلكوا بكرة ومعايا فكرة جديدة ولا كانت في آخر قلوبان مبقاش انا اسمه ايه ده اهو؟ اسمه ايه ده اهو؟ دكتور درويش؟ لا طب اقول له ورنيش؟ لا ولو حمارك خلاص دكتور يميش عليك النور دكتور يميش. تأليف عبد الغني قمر، أغاني صلاح جاهين، ألحان سيد مكاوي، إخراج إسلام فارس. غدا نلتقي مع الجزء الثاني، مع تحيات مها توفيق. الكلمة سهلة ما تتنسيش، هقول شمال واروح يمين، هقول يمين واروح يمين، نسيت ما تاخدوش، نسيت ما تاخدوش. نسيت ما تاخدوش. الطب والصيدلة وفي الفلك يا ولا في الكهرباء والجيولوجيا والذرة والنوستالوجيا وفي أيها بيولوجيا. يا سلام أنا وإلا فلا. يا سلام أمال يا به أمال يا به انك كفاية ما شاء الله عالي يا
لكن في حاجة واحدة نسيها. أنا اسمي دكتور يمين. أيوة صحيح دكتور يمين، والقمر عبقري زي ما فيه. أنا مختلف، أنا مبتدع، أنا منقطع في معملي، بنام وبصحى وفيه بعيش. ده مختلف، ده مبتدع، ده منقطع في معمله. يا عيني هو ده أمين الهنيدي دكتور يمين. مع كريمة مختار وعباس فارس وعبد الغني قمر. دكتور يمين يا لهوتي. دكتور يمين ده حضرتك. أيوة والله فعلا حضرتي ما تأمنيش. أنا أصلي بخترع صاروخ، والاختراع يولفوه، وأنا لما بخترع بدوخ. هو من سألني، هو من سألني، قلت مين عليك كله. يا ميش الله مالك جاي تجري كده ليه؟ في حاجة حصلت؟ حاجة عظيمة، حاجة مهمة، حاجة هتبوسني عليه. انا ابوسك انت؟ اسمع بس الاول. طب ما تقول، ما انا سامعك اهو. شوف بقى، رحت البحر استحمى. ايه ده؟ انت شايف ان دي حاجة عظيمة تستاهل ان ابوسك عليها؟ اسمعني بس. طب ما تنطق. واني بقت ايه؟ واني على الشط ايه؟ تفتكر لقيت لقيت ايه؟ سمكة؟ لا سمكة ضفدعة؟ لا غلب حمار. يقول بقى لقيت دي. وريني ايه دي؟ حتة دهب؟ عرفت بقى انها حاجة عظيمة. لأول مرة اعرف انك بتفهم. اختفالة. لو قدرنا نسيح حتة الدهب دي هنقدر نعمل منها سلك، والسلك بقى ممكن يطلع حتة بالون، ولو اتصلح الطبلون نقدر نرجع. دي تستحق عليها انت بوسه وامري لله. وبعدين والعمل يا صاحبي جميلة. انا عملت المستحيل يا مولاي الدب. تقصد ايه؟ حالة زلطة ما شفتش زيها ابدا. ايه هتفضل حاجة كده هتموت يعني؟ ما تقولش كده يا مولاي الدب. امال اقول ايه ما دام بتعترف بعجزك؟ فايدته ايه حاجة للطب اللي اخدته من الجامعة الحجرية يا شيخ؟ الظاهر يا مولاي ان الزلطة تعرضت للعنة جديدة. بنتي انا ملعونة. ايوه يا مولاي، من روح عظيمة تأثيرها اكتر من كل الارواح اللي اقدر اسيطر عليها. ماليش دعوة، لازم تتصلح. بنتي لازم تعيش. احاول يا مولاي. مفيش محاولات، احاول. لازم تعمل المستحيل، ولا هضمك للعضاضين تنهش دعمك وتقبض في عظامك وتحطك في دينك كمان. بس مسكينة زلطة يا يمين. ايوه يا نوال، حالتها تصعب على الكافر. ما كنتش هتصور ان هيحصل لها ده كله لما تبعد عنها. عيلة صغيرة ومصيرها تنسى. بس على الله تقوم بالسلامة. ايه صعبان عليك للدرجة دي؟ ارجوك يا يميش ما تهزرش. اسمع. نعم. انت لازم تروح لها. انا؟ ايوه، وتطيب خاطرها بكلمتين يمكن يبقى فيهم الشفا وتخف. تفتكري؟ ارجوك يا يميش علشان خاطري. حاضر يا ست نوال، انت قلبك من ذهب. انا ما كنتش اعرف انك عظيمة للدرجة دي. حاضر من عينيا. ايه عظيمة. بشرة خطيرة. بشرة ايه؟ لما تعرف اللي حصل هتشيلني على دماغك. وانت لما تعرف اللي حصل هتشيل من الارض وتحط على دماغك. هو ده بس اسمع الاول وافرح. يا اخويا اسمع انت وانكبت. انا نجيب اسال. قول له يا مختار على اللي عملناه. حصل ايه يا مختار؟ سيحنا حتة الدهب اللي لقاها ابوك المتنح عشان تعملوا منها دبلة الخطوبة. احنا ولا عشان نعمل منها حتة سلك. وان شاء الله تكونوا فلحتوا. طبعا. وده حتة السلك هي دي. عارف دي بقى تعمل بيها ايه انت والمتنح؟ يا ابني تحطوها في كوباية مية لفت بك وتحطوا فوق منها شوية فلفل اسود وبعدين تدلقوها في الشارع.
هو انا وقت هزار يا يميش دي؟ ما انا لو ما كنتش ههزر هطرشق. والطرشق لا، السلك وعملناه، مش ناقص بقى غير انك تصلح التبالون عشان نرجع. مفيش رجوع. نعم. مفيش رجوع يعني التابلو ضاع يا بابا. ضاع؟ ايه الكلام اللي بتقولوه ده؟ يا نهار مش فايت، يعني مش هترجعوني لامي؟ وازاي تضيع التابلو يا دكتور؟ ما كنتش في وعي ساعتها سمخي بار. ولما انتوا مش قد الهباب بتشربوه لا ولا شربت حاجة. لازم بقى اكلت اكلة جامدة كبست على نفسك. فعلا اكلت علقة سخنة بالدقة، ولما فوقت منها ما لقيتش التابلو. يعني اتسرقت؟ الظاهر كده. وعرفت مين اللي سرقك؟ مفيش غير زكي. حرام عليك يا نوال، ما تظلميش الراجل. طيب انتوا مش خرجتوا سوا؟ تقدر تقولي هو راح فين دلوقتي؟ لازم انضرب هو راخر ومش بعيد الخطف، ويمكن انقتل. ما ينقتل ولا ان شاء الله حتى يتعمل بولوبين، المهم نعرف الطبلون راح فين. طبعا راح للي يعرف قيمته. ومين غيرنا يعرف قيمة حاجة زي دي؟ قصدك تقول ان واحد فينا سرقوه؟ طبعا. يبقى كلامنا والمظبوط، زكي هو اللي سرقه. بس زكي ما يعرفش يستعمله، وحتى نعرف مش هيقدر لانه عطلان. يمكن عايز يهددنا بيه علشان اوافق انا واتجوزه. والله برضه مش بعيد. طب وزكي فين؟ ما رجعش ليه لحد دلوقتي؟ لازم ندور عليه، وان كان الطبلوه معاه تبقى وقعته اسود من ليل اللي حب ولا طلشي. ارواحكم كلكم في ايدي، التابلوه معايا ولا يمكن هقول لك على مكانه الا اذا ايه يا زكي؟ الا اذا نفذت كلامي بالحرف الواحد. عرفت تمسكنا من الايد اللي بتوجعنا يا ابن ام زكي. انت ازاي تتجرأ وتهدد حيطة من حصان السلطنة يا عضعضي عضعضو؟ لا في عرض عظمتك الحجرية بلاش. انت خايف منه يا مولاي زكي؟ احنا فعلا ارواحنا في ايد البأس. احترم نفسك. اسف، قصدي الحيطة. انا حيطة؟ اتلهي وانت تقول ده اكبر لقب في الدولة، مفيش اعلى منه بقى غير السقف. دلوقتي مش احسن لك تقول للدبش يخليهم يسيبوني عشان نتفاهم سوا؟ انا اسيبك بعد ما اعتريت بالضرب على حيطة السلطنة وسرقت ومش ممكن. بلاش، خليهم ماسكني يا عضاضين عضعضوني. يا سيدي زكي حقك عليا، انا غلطان لك. حياة عينيك بلاش حكاية العضعضة دي. حاجة غريبة يا اخي، مش انت اللي طلبت مني ادور لك عليه؟ وانا برضو اللي بطلب منك تسيبه، وحياة جديك الجبل تعفي عنه. خلاص مادام ده طلبك سيبه. اتفضل بقى معايا، تعالى خلينا نتكلم. اتحرك يا رجل. هنقل ادبنا؟ انا اسف. اتفضل يا ابن الاصول، يا ابن الاكابر، يا ابن انت اتجننت يا يميش، ازاي تقولي الكلام ده؟ انا عيني والله يا نوال، لكن لو ما وافقتيش الجوازيه مش هيدينا الطابلوه. وهنفضل طول عمرنا عايشين هنا؟ لا قولي لروحك بقى، يرضيك نقضي بقيه حياتنا بين الطوب والدبش والخرسانه؟ مش هنكون سوا؟ مفيش مانع، بس هسيب اختراعات مين يكملها؟ مين اللي هيحل ازمه المواصلات والنفقه في البلد؟ كل ده ما يهمنيش، انت مش يهمك ابقى سعيده في حياتي؟ طبعا. ولما هو طبعا ازاي عايزني اتجوز واحد زي زكي؟ الظروف تحكم يا نوال. هو معقول المرحومه والدتك كانت توافق انها تتجوز واحد زي ابوك المتنح ده؟ يميش يعني ده انا بديلك مثل يعني عن الظروف اللي ممكن تجبر البني ادم انه يرتكب حاجه مزعجه ما هيش على مزاجه. لا مستحيل اتجوزه. معلش اغصبي على نفسك. ما بحبوش. اعصري عليه ليمونه. ما بطيقش اشوفه. اعتبريه شرب السلوفات، اعتبريه ازازه زيت خروع، المهم اننا نوصل بلدنا تاني. قلت ايه يا بنتي؟ اديني فرصه افكر. ما عندناش وقت، ده محدد لي مهله قبل غروب الشمس ولازم ارجع له بالرد. ارجوك يا نوال عشان خاطرنا كلنا، مستقبل كل الاختراعات العظيمه بين ايديك انت. لو قلت هتحل ازمه المواصلات في البلد، لو قلت لا هتفضل الناس تتشعبط على سلم الترماي لحد ربنا ما يبعت لهم مخترع عظيم غيري. طب اسمع يا يميش. نعم. انا عندي فكره عظيمه جدا فكرت فيها دلوقتي حالا. صحيح؟ لا مش معقول. طب اسمعني بس يمكن تعجبك. طب قول يا ستي اديني سامع.
وافقت ولا ما وافقتش؟ انت مصمم انك تتجوزها؟ ايه هتحمرق تاني؟ لا ابدا، بس انا قلبي عليك. انت؟ اي والله صعبان عليا. من ايه؟ اقول لك يا سيدي، اصلك انت ما انتش قد الجواز ومصاريفه. قصدك ايه؟ انت مش راجل بتاع حسابات؟ المفروض. تعال نحسبها بالورقه والقلم، ااكد لك انك هتطلع خسران 100%. خسران؟ خسران ايه؟ فلوسك وصحتك. ازاي بقى؟ احسبها معايا. دلوقتي لما تتجوز نوال مش هتدفع لها مهر؟ هدفع عظيم جدا، وهتسكنها في شقه اكبر من اللي انت عايش فيها. هسكنها عظيم. طبعا ايجارها اكبر، ده غير انك هتاكلها بكذا وتشربها بكذا وتلبسها بكذا، وكل الكذا وكذا دول محسوبه على قلبك. انا موافق. استنى ما تستعجلش، مش تسألنا هيحصل ايه لما تخلفوا. هيحصل ايه؟ هتدفع مصاريف الولادة وهدوم العيل والسبوع. طيب قول كبر الولد، قول راح مدرسة، كتب بكذا، كراريس بكذا، هدوم، مصاريف، وكل ده من جيب مين؟ من جيبي طبعا. عليك نور. قول الولد غلط وتفوق ودخل الجامعة، طبعا يحب يظهر بين زمايله، هيكلفك اكتر. ضروري هيشوف بنت تعجبه، هيعزمها على سينما، على تياترو، حبها حبته، اتفقوا على الجواز، عايز مهر وشبكة وفرح وملبس، وكل ده انت اللي هتدفعه. غلط ولا صح؟ صح. يعني كلامي مظبوط طبعا، وفي مصلحتك خالص. وانت راجل بخيل بيقولوا واحسن لك تحوش فلوسك. احسن كتير. يبقى اتفقنا. لا. ايه يعني مصمم تتجوزها؟ ولو اتهدت السما على الارض انت حر. انا كنت هخليك من اغنى اغنياء العالم. نعم. بلاش بقى، ما اصلك انت جوز استنى بس استنى. لا ولا دقيقة، لازم نتكلم في حكاية الجواز اول. بقول لك ايه؟ هتقول لي ايه؟ خلي الجواز بقى ينفع. يا ميش يا صديقي العزيز، ولا اعرف. سبحان الله في طبعك يا اخي. انت حماي كده ليه امال؟ اقعد بس، اقعد نتفاهم في ايه؟ انت مش بتقول ان الفلوس ما تهمكش وجوازك من نوال هو اهم حاجة في حياتك؟ انت مصدقني يا اخي؟ ده انا راجل كذاب. بس قول اللي انت عايز تقوله. وقليل الادب وما عندكش اخلاق. ظريف قوي، بس قول. اقول ايه يا اخوي؟ ازاي كنت عايز تخليني من اغنى الاغنياء في العالم؟ اولا تقول انك مش هتتجوز نوال، ولا عايز اشوف وشها. يا طماعة اللي ما يملاش عينك الا التراب. يا سلام، ايه خفة الدم دي كلها؟ قول بقى قول. ثانيا تجيب لي الطابلوه اللي سرقته مني يا لص لحد عندك. ما تتكلم بقى مار. شايف دي؟ ايه دي؟ دهب مش كده؟ دهب عيار 24، هديك منه كوم اتقل من دمك شوية. النبي صحيح. شوف بقى العز اللي هتبقى فيه. وامتى الكلام ده هيحصل؟ اجري هات الطابلوه وتعالى لي على الكهف تلاقيني محضر لك الدهب. ما فيناش من خام. اتلم، هم كل الناس اندال زيك. ده انا مين؟ الله، انا مخ اتاول ولا ايه؟ انا نسيت انا مين يا ابني؟ انا اسمه ايه ده اهو؟ دكتور درويش؟ لا طب اقول له ورنيش. لا ولا بحمارك. خلاص دكتور يميش. عليك النور دكتور يميش. شفت يا متنح؟ شفت المقلب اللي خلطه لنا المحاسب بتاعك؟ إلهي ينخبط بصاروخ نار يندب في جمجمة نافوخ يطلع من صباع رجله. والله يا بابا انا من يوم ما شفت زكي ده وانا قلبي مش مستريح له. وزي ما يكون قلبي حاسس قبل ما يسلم لنا الطابلوه شال منه اهم حاجة فيه. يعني ما تقدرش تعمل لمبة بدل اللي سرقها زكي من الطابلوه؟ يقدر. ما يقدرش ازاي يا ميش يا ابني؟ قول انك تقدر يا ميش، قول اننا هنرجع يا ابني من البلد دي. ما اقدرش، الطابلوه ده ما يسواش بصله من غير لمبة التيك تاك. ليه؟ يعني هي لمبة التيك تاك دي بتعمل ايه؟ اللمبة دي يا ستي هي اللي بتحدد الزمان اللي هنروح له، يعني لو مشينا من غيرها نتوه في الزمن. نتوه؟ نروح تاني فين؟ يا تلاقي نفسك في سنة مليون، يا ترجع ورا لحد ما توصل لأجدادك القرود. أنا أجدادي قرود يا ولد. طب ما تزعلش غوريلات، أنا آسف. يعني زكي ده بس ما لقاش غير اللمبة دي اللي يسرقها؟ بس اللي فهمه قيمتها. مش عارف، اللمبة دي ما يعرفش قيمتها غير واحد مخترع عالم خبير. يكونش يا ابني يعني اتفق مع واحد من المخترعين اللي هنا؟ ايه اللي اخترعوا الفلقة ولسه ما اخترعوش الدقة؟ مش ممكن.
اللي يعرف قيمة لمبة التكتاك دي لازم يكون على درجة كبيرة من علم الاختراعات. طب ومين يفهم الحاجات اللي هنا؟ مفيش غيري. طيب ما تفتكر يا يميش يا ابني، ما تكلمتش كده يعني مرة قدامه على لمبة التيك تاك دي؟ انا اتكلم قدامه؟ ده مش من مستوايا. طب ما فيش حد غيرك يكون هو اللي فاهمه سر لمبة التكتاك؟ هيكون مين يعني؟ مفيش غير. غير مين؟ لا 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 مش ممكن ابدا، مش معقول يكون هو اللي قال له. تقصد مين يا يمين؟ مختار المساعد بتاعك. تفتكر يكون هو اللي ساعد زكي على سرقة اللمبة؟ لا لا مستحيل. ومستحيل لا يكون عكبه قرشين غير ذمته بيهم. لا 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 مخبار ده تربية ايدي، ده انا مستلمه من الجامعة وهو قطة مغمضة وزرعت في مخه بذور العلم والمعرفة لحد ما كبرت ولبلبت في دماغه. يمكن زكي قدر يضحك عليه لحد ما خلاه يقول له على سر اللمبة. لا يا اختي لا، ده يطيق العمى ولا يطيق زكي. يا ابني يا يميش، زكي ليه جهنمي، ليه طرق شكل تاني في الدحلبة. دي تبقى مصيبة لو كان مخبار هو السبب في اللي حصل. الله، هو فين؟ راح فين هداية؟ مخبار يا مخبار. ايوه يا دكتور. انت تعالى انت فين؟ بره فين؟ تعالى هنا بسرعة. امسك اعصابك يا يمين. اوعى تقل عقلك وتتهور. النرفزة مش هتوصلنا لأي حل، لازم تفكر بهدوء. حاضر همسك اعصابي، انا هادي، انا بارد، انا روح ثلج. عايز حاجة يا دكتور؟ مخبار قول لي انت فين يا راجل؟ مش قاعد معانا ليه؟ بشم هوا على باب الكهف، حاجة تساعد دي. الله الله الله، طب متنرفز كده ليه؟ الله انت شريك انا حر يا اخي، اتنرفز اتجنن، ده شيء يخصني. الله يا ابني يا مختار، يمين زي اخوك برضه وغرضه يطمن عليك. اخرس يا راجل يا متنح انت. مختار انت اتجننت؟ جن لما يلخبط نافوخي. عمي لا اعبط الولد ده يا عمي. اعبطوه يعبطني زي ايه يا اخويا؟ والله كنت اتمنى يكون معايا الاختراع بتاع الفرقه بتاعهم ده اهو. معلش شيله يا عم شيله، اعبطه لي. ايوه اعبطه، خلينا انذبه واوريه الجسد اللي انت بتعمل ايه؟ الله بتعمل ايه؟ يا راجل انت ده تعال حرام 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 حاول كل حاجه والنبي كده كويس. تقول ايه؟ انت تعرف ايه عشان تقول؟ ها؟ ولا حاجه، انا ما اعرفش حاجه، ما شفتش حاجه. لكن انت مش طبيعي النهارده، زعيقك وقله حياك حاجات جديده عليك، زي ما تكون عامل عمله وعايز تداريها. عملا بقول الشاعر خدوهم بالصوت لا يغلبوكم. مالك يا مخبار؟ ها مالك؟ دكتور يمين سامحني، مالك؟ سامحني يا دكتور يمين والنبي. لا والنبي كفايه بقى والنبي سامحني يا عم متنح. سامحيني انا والنبي، سامحوني كلكم والنبي. قول لي انت عملت ايه يا مخبار؟ انا اللي قلت لزكي على سر لمبة التيك تاك. انت يا مختار؟ ازاي ما تعمل عامله سودة زي دي؟ انت عاجبك قعدتنا هنا مع الحجريين دول؟ بصراحة عجباني، وده اللي خلانا نساعد زكي علشان نفضل هنا على الطهور. الهي يوريني فيك يوم. اللي مدوبك في غرام الطوب اللي هنا؟ الحب يا متنح. ولا انت راجل بتحب نوال؟ انا نوال مين؟ الله، امال بتحب مين وعايز تفضل هنا عشان خاطره؟ ها حجر بنت حجر، الطوبة المسمسمة المقطقطة. زلقة. انت بتحب زلقة؟ ولما لقيتها بتحبك كتمت في قلبي وسكت، وفضلت كاتب لحد ما فرقعت وعملت العملة السودة دي انت وزكي، مش كده؟ سامحوني، اعتبروني عيل وغلط. خلاص المهم اللمبة فين؟ معرفش، انا قلت لزكي يشيلها لكن ما قاليش مطرحها. وزكي رغر غطس زي ما تكون الارض انشقت وبلعته. دكتور يميش يا دكتور يميش، في حاجة يا حاج بالدبشنة؟ مولانا الدبش المعظم هلبط في كهفه السلطاني حالا. ابسط يا عم مخبار، اديني طلبت لك شعرها من ابوها. صحيح يا دكتور؟ مش بتحبها؟ طيب هيعمل اهله ورضيت تتجوزوا، هيقعد هنا؟ وليه ما تسافرش معانا؟ الله، مش الست مفروض تروح مع جوزها مطرح ما يروح؟ مظبوط يا يميش، يا يعيشوا سوا يا يموتوا سوا. ايه رأيك يا دكتور نقضي شهر عسل هنا؟ والله فكرة مش بطالة،
حتى كمان هنا فيه كهوف مريحة مجهزة مخصوص للعرسان. وبعد كده بقى نرجع احنا ونتجوز. بس لو لقينا لمبة التيك تاك. ربنا ينتقم منك يا زكي. الغريب انا لفيت عليه في كل حتة ما لقيتوش. كنت ربنا عجل بخبره. عمر الشاي بقى يا متنح بيه. على العموم انا متأكد انه هيجي بكرة في حفلة عيد ميلاد زلطة. وايه اللي هيجيبه؟ عشان يساومنا وهو مطمن اننا مش هنأذيه احتراما لوجود الدبش في الحفلة. عملها فينا قليل الأصل. لكن اطمنوا، انا هستفرد بيه في المعمل وهخليه يتكلم بالذوق بالعافية. لازم اعرف هو شايل لمبة التكتاك دي فين. الحقني يا مين؟ الحقني. ايه ده؟ عايز معايا در. ايه الاكل اللي انت مجرجره ده؟ ايه ده مين ده؟ مخبار. ماله مختار يا بابا؟ لقيته متلقع عند اول الغابة وهو قاطع النفس كده. وريني كده. لا ده لسه فيه النفس، ده مغمى عليه بس. اجري يا نوال اجري، هات شوية مية ورشها على وشه. ولا دشيله فحل بصر على ارنبة انفي. حاضر هجيب اللي حلقيه. سيدي يا سيدي على العز. يا يميش شوف الدايخ مخبار عامل ايه. ما هو متلقح على الارض اهو زي عجل الجاموس. في حد يغمى عليه في الدنجة وهو ماسك في ايده صعبة ورد وحاطط له رجل على رجل. اي والله صحيح. عايق حتى في نومته. فك دي عن صحبة الورد لا يكون متشنج. اديني فكيتها اهو. وادي صحبة الورد. الله، ده ريحته حلوة الورد دي. انت يا راجل طفل حتى في الشم، خف عن الورد شوية هتخلص ريحته. الله. لا انت وقعت يا متنح. ايه مالك جرالك ايه؟ اصحى يا متنح اصحى. المية هي يا ميش. الله، بابا ماله يا ميش؟ معرفش، ده كان واقف قدامي زي اللوح وفجأة طب ساكت زي مجور العجيز. ايه ده؟ وسايبه واقف كده واقف ساكت؟ عايز انا اعمل ايه يعني؟ اصوت؟ خد رش المية دي على وشه اوام. يا متنح مخبار يا اخويا، مخبار فوقه، اصحوا الشمس طلعت. يا ساتر يا رب. انا فين؟ مين اللي جنبي ده؟ عال اهو الواد مخبار فاق. وبابا هو بص ابتدى يفتح عينيه. يا ابن اللي جرالي ده. انت ايه اللي عمل فيك كده يا واد يا مخبار؟ مش عارف، انا كنت في الغابة بلم الصحبة من الورد ده وبعد ما لميتها شميتها كده. ما حسيتش بنفسي. الله ايه يا ولد؟ ده اغمى عليه تاني. مخبار. دي بقى اسمها ظهور النوم. ودي بقى التنايم اللي يشميه زي ما حصل للأبعد تمام. طب وانت ايه اللي خلاك تلمها يا مختار؟ شكلها عجبني، قلت اعمل صحبة منها اقدمها لزلطة في عيد ميلادها. اهو الحب طلع على جتتك، كان هيجيب خبرك يا مخبار. في المهم واهدي، مش تيجي تروح الحفلة انت الواد زكي يكون وصل؟ رايح بس مستني العربية الكارو اللي اجرتها. ايه؟ انت ايه اللي يخليك تأجر عربية كارو؟ عشان انقل عليها هدية زلطة. دي ساعة 17 حجر وكل حجر وزنه وقة بحالها. اشيل هدية وزنها 17 وقة ليه؟ وانا رايح حفلة ولا رايح ماتش مصارعة؟ ربنا ينتقم منك يا زكي يا ابن مزكية. بقى هو اللي جاب لك اللمبة دي؟ هي اسمها لمبة. لمبة. امال اسمها ايه؟ اسمها لمبة التيك تاك. ياه اسمها جميل بشكل. قول تاني والنبي. التيك تاك. يا سلام، ده انا لازم غالية قوي عندك، ما كنتش فاكرة انك بتعزني للدرجات دي. الله، ومناسبته ايه بقى؟ تسلمني روحك بايديك. انا سلمتك حاجة؟ مش قلت لزكي روح اديها اغلى حاجة عندي؟ جايز قلت. وعلى كل يعني اللي تطلبيه اللي تقوليه انا تحت امرك. شاوري بس بصباعك وانا مستعد احدف نفسي من 7 جبل. يا خبر يا ولاد، ده انت يظهر ان روحك بقت في ايدي صحيح. مش روح انا وبس، ده انا وعمي وبنت عمي والواد مخبار كمان، كلنا ارواحنا في ايديك. يا قصدي في شعرك، يعني في اللمبه اللي انت مدلدلاها من شعرك دي. ماليش دعوه بيهم،
انا بحبك انت بس. وهم بيحبوني وانا بحب اللمبة دي. اسمعي بقول لك ايه. قول يا حبيبي. ما بلاش كلمة حبيبي دي. امال اقول لك ايه يا حبيبي؟ تاني اقول لها ايه بس دي عدم. ما تنكسفش، انا عارفة اللي انت عايزه، باين في عينيك، في عرق الكسوف اللي مالي وشك. ده مش كسوف، ده عرق لخمة عجالي كمان. وتتلخم ليه؟ ما انت عارف رأيي ورأي بابا الدبش في الموضوع. موضوع ايه؟ شد شعرنا يا عالم يا حد جاب سيرة شد الشعر ولا حلق الشعر حتى؟ مش هو ده اللي انت عايز تطلبه مني؟ لا مش ده بصراحة بقى، انا عاوز اللمبة دي. الهدية؟ ايوه. مش ممكن، ده انا كسرها 100,000 حتة ولا تاخد حتة عشان تديها لبنت عمك. لا لا لا، في عرض ابوك الدمش، في عرضك انت، اوعى تحدفيها، اوعى تحدفيها. مستكشف الجبنة القريش، يرفع صوبات يطلع سعاد، يبقى اختراع زيه مسيح، ياخدنا رحلة في الفضاء من غير تعب ولا مطمطة، ياخدنا رحلة في الزمن جهة إياك أنا في الجنان. وعشان ما تنبسطوا كمان هجيلكوا بكرة ومعايا فكرة جديدة وإنك انت آخر قلوبان. مبقاش اسمه ايه اهو، اسمه ايه اهو، دكتور درويش. لا طب اقول له ورنيش. لا ولو حمارك خلاص دكتور يميس. عديت له دكتور يميس. تأليف عبد الغني قمر، أغاني صلاح جاهين، ألحان سيد مكاوي، إخراج إسلام فارس. غدا نلتقي مع الجزء الرابع، مع تحيات مها توفيق. واروح يميس، اقول يميس واروح لميس. نسيت ما تاخد فلوس. نسيت ما تاخد فلوس. ايوه لكن في حاجة واحدة نسيها. انا اسمي ايه؟ دكتور يميس. ايوه صحيح دكتور يميس، والقمر عبقري زي ما فيه. انا منقطع في معملي، بنام وبصحى وفيه بعيش. ده مخترع ده منقطع روحي. في معمله. يا عيني هو ده أمين الهنيدي دكتور يميس. مع كريمة مختار وعباس فارس وعبد الغني قمر. دكتور يميس يا لهوتي. دكتور يميس ده حضرتك. ايوه والله فعلا حضرتي ما تأمنيش. انا اصلي بخترع صاروخ، والاختراع يولبه، وانا لما بخترع بدوخ. هو من سألني قلت مين عزيز كله صار يمين. الله دماغي نفوخي. يميس، مالك يا يميس؟ مالك يا حبيبي؟ انت مين؟ انا مين؟ احنا فين؟ انت حبيبي يميس، وانا حبيبتك زلفة. دماغي هتطق، بنات افكاري بتعضعض في نافوخي. يا ساتر على الصداع. سلامتك يا حبيبي. مين؟ زلطة. الف حمد لله على سلامتي يا زلطة. ده انا باين لي وقعت ولا حد سمع عليا. ما انا عارفة يا حبيبي انك وقعت وكنت مخبي ومداري. لا يا ستي لا، يظهر ان انا تقلت العيار حبتين في الشاي، وعشان كده وقعت لما شربته. انا مش فاهمة حاجة. اسمع يا زلط، انت لازم ترجعي لي اللمبة اللي في شعرك دي حالا. ما
ما اقدرش يا حبيبي، ما اقدرش. ليه؟ لو رجعت لك اللمبة تبقى اهانة كبيرة قوي، وكل بنات القبيلة تحتقرني. وده قول ايه ده بقى؟ طيب يا ستي، حس انك مش ناوية ترجعيها، انا بقى اللي همد ايدي واخدها. الله، هي مالها شقة شعرك كده ليه؟ اوعي ما تشد شعري جامد قوي كده يا حبيبي. استني بس انا بسلك اللمبة. ايوه اهو، الحمد لله، وادي اللمبة. يا ألف ليلة بيضة، يا ألف نهار نادي، ايه ده؟ يا رجال القبيلة، يا أهل السلطنة الحجرية. الله الله الله، ايه الحكاية؟ انت مزعجة ده ليه؟ لازم أشاهد القبيلة كلها. تشاهديها على ايه؟ هو انا عملت حاجة غلط؟ ده أنت عملت عيني الصح يا جوزي. جوزك؟ انا؟ أيوة أنت يا جوزي يا حبيبي، مش أنت لسه شادد شعري؟ يا نهار اسود، ده انا نسيت الحكاية دي تحت تأثير البنج. بنج؟ يعني ايه بنج؟ يعني اخترعها وداني ب60 داهية. بعد الشر عنك من الداهية يا جوزي. اسمعي بقى يا بنت يا بنت، انا لا بقول لك ولا حاجة. الله. انت تاخدي بعضك بقى وتتطرقي وتخليني اروح اركب اللمبة في الصاروخ وارجع لبلدي. نعم نعم، أنت فاهم نفسك هتمشي من غيري؟ ده قانون القبيلة يا نص. يا نص يا ربع ما يهمنيش، اجري بقى على ابوك وخليني اروح لحالي. يا ميس. باي باي. يا ميس. باي باي يا زلمة. استنى يا ميس، استنى يا جوزي كده. طيب انا هخلي بابا يدشش لكم الصاروخ ده، وساعتها بقى بقول لي باي باي. نوال انا هنا يا ميس. يلا يلا عوام، يلا مفيش وقت، يلا على فين؟ نرجع على الصاروخ. ايه، جبت اللمبة؟ اهي يا نوال، اهي اللمبة، هنرجع بلدنا خلاص. ورضيت ترجعها لك؟ انا اللي شديتها من شعرها. يا نهارك زي بعضه. هي مين دي اللي شدتها، اللمبة ولا زلطة؟ الاتنين. الله الله. افهميني يا بنت الناس، ما هو انا لما شديت اللمبة من شعر سلطة كان لازم ينشد معاها شعرها. دي اللي حصل، وانا بشد اللمبة ملفوف الشعر عليها، فاضطريت وانا بشد اللمبة رحت شدت شعرها كمان، ما هو لازم ينشد معاها شعرها. يا مين؟ ايه؟ عاوز تفهمني انك اتجوزتها؟ ان شاء الله تصحى لو كنت اتجوزتها، دي هي اللي بتقول كده، وحتى بالامانه ساعتها قالت ايه؟ يا الف ليله بيضه. يا سلام. شفتي بقى يا حبيبتي؟ حبيبتك مين يا ابو عين زايره؟ هو انت لسه اتجوزتني لما بتاخد عليا ضره؟ يا نوال يا علي، ما تبقيش مجنونه. تعالى يا بابا، تعالى شوف المصيبه اللي عملها يا مين. تبقى ما حدش قال لي، بس والله ما هو ذنبه. مش ذنبه ازاي بقى يا بابا؟ مش هو اللي مد ايده وشد شعرها؟ مش عشان ياخد اللمبه يا نوال يا بنتي، وبالطريقه دي هنقدر نصلح الصاروخ ونسافر من هنا. لسه بقى مش مصدقاني؟ مصدقك خالص. يلا بقى بينا على الصاروخ. الله، شكلها جميل وحلو قوي. تطلع يا دي هلا. دي يا مولانا الدبش المحجر، اختراع اسمه النضارة المعظمة. ودي بتعمل ايه يعني؟ شوف بقى يا مولانا الدبش، أيه. اي حاجة تكون بعيدة عنك تحط النضارة على عينيك، النضارة تجيبها لك لحد عندك. يا سلام، مش معقول. اهو يا مولاي اهو، تعملها كده اهو تجيب لك الحاجة البعيدة. وريني. والله تمام، ده حتى كهف الضيفة باين اهو كأنه قدامي. الله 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 الله، يا ميس والجماعة اللي معاه طالعين بيجروا كده ليه؟ لازم بيعملوا تمرينات الصباح يا مولاي. شوف كمان يا مولاي، لما تغضب على حد تعملها كده اهو تلاقيه بعد عنك على طول. يا سلام يا سلام. ودي بقى يا مولاي هديتي المولانا الدبش. مقبولة. ومش طالب من مولانا الدبش غير حاجة بسيطة قوي. قول. تقول لي على الجبل اللي فيه الحجر الاصفر ده. يا سلام يا سلام. الله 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 الله، دي البنت ضاعتها جاية تجري من بعيد قوي، دي حتى قدامي. مش قلت لك يا مولاي؟ قول لي بقى، قول لي جبل الدهب فين؟ دهب ايه؟ الحجر الاصفر ده يا ابني، دي حاجة هايفة ملهاش قيمة. لكن والنبي شكله يفرح يا مولانا، منظره كده يشرح. قول لي بقى، قول لي الجبل اللي بيطلعوه منه فين؟ اهو فين يا مولانا فين؟ اهو يا ميس بيجري، والمثنى شوية بوجة كبيرة على كتافه ومدورين الجري. يا سلام، دول قدامي تمام. قول لي بقى يا مولانا ما تتعبش قلبي. الله، البنت غلطة قربت قوي ولسه بتجري. بابا
مالك يا زوزة؟ في ايه؟ الحقني يا بابا الحقني. أي. يمين شد شعري. يا الف نهار ابيض يا اختي، يا الف ليله بيضه، الف مبروك يا بنتي، وهتصوحوا على كف العدل امتى؟ شد شعري وهرب يا بابا. هرب؟ ايوه. هرب ازاي؟ معرفش. هو مش عارف ان اللي يشد شعر واحده ويسيبها لازم يموت في الحال؟ لا يا بابا ما يعرفش. كان لازم تفهميه كده. هو انا لحقت يا بابا. انا يا دوبك زغرت من هنا وهو خد اللمبه وطار على الصاروخ. صاروخ؟ ايوه. انا صاروخ؟ لازم ادشدش الصاروخ ده، ما دام شد شعرك وهرب يبقى لازم يموت. اودي ونش فين من رجالة القبيلة؟ يا دي العيبة يا دي المصيبة. ليه؟ هو انا مش معامه؟ العفو يا بابا العفو. العفو يا مولانا الدبش. بس وحياة ابوك تقول لي بقى على جبل اخرس. هو فاهم نفسه ايه؟ ده حتى الجعران لا زال ولا عالي. افحصه، انا ادوسه، انا جدع. هدي خلقك يا بابا. هدي خلق ازاي؟ يشد شعرك ويهرب؟ يا رجال القبيلة، يا عضاضين، يا سعرانين، يا فجعانين، كل واحد يجيب دبشة وحربة وبلطة وطعم اسنانه ويجي معانا. يا نهار زي بعضه. مين؟ زلطة. ايوه يا جوزي. انت ايه اللي جالك هنا؟ استخبيت في الصاروخ. يعني احنا كنا ناقصينك. يا ميش انت لازم ترجعها تاني. ارجعها ازاي بس؟ ايه ده يا ميش؟ انت فين يا ميش؟ واقفه جنبي هنا، اوعى تتحرك. ايه ده يا دكتور؟ ده ايه ده؟ ده بانها تجربة قنبلة ذرية. يا نهار ما هتت. كويس اللي حصل ده. ايه اللي حصل؟ القنبلة عملت خلخلة في المسارات الزمنية. يعني ايه هنرجع تاني؟ لا احنا برضه في نفس الزمن، لكن القنبلة حدفتنا خارج المجموعة الشمسية. انا مش فاهمه. يعني رايحين كوكب تاني. يعني مش هنرجع العزبة؟ كوكب تاني ازاي بس؟ على العموم اديني بحاول ارجع الارض اهو، واحنا بقى وقتنا يا نرجع الارض يا نروح كوكب تاني. الله اعلم. يا مش يا ابني في عرضك يا ابني. يا راجل اتهدي شوية تلم. ما هو ده اللي نفسي فيه يا مش يا ابني. لمني يا ابني، الله يرضى عليك. حاضر ادينا عمال الم فيكم اهو. يا ميش انا شايفه ايدي يا ميش. وانا شايف كرشي. اما انت راجل طفل صحيح، اول ما تشوف كرشك. وانا اتجمعت اهو. انا شايف نفسي. الحمد لله. ادي احنا كلنا جوه الصاروخ. يا ميش يا ميش. ايه؟ انا فين؟ انا شايفاكم لكن مش عارفه اشوف حاجه من جسمي. زلطة يا خبر زي بعضه. في ايه يا ميش؟ ده انا نسيت حاجة مهمة جدا. المفروض ان آلة التجميع دي متركبة على موديل 67. يعني ايه؟ يعني ما تلمش غير الناس اللي كانوا موجودين سنة 67. طب وزلطة؟ دي اصلها من العصر الحجري، وعشان المها لازم احول عمود التجميع لسنة مليون قبل الميلاد. ومستني ايه يا ميش؟ ما اقدرش، دي مسألة بقى عايزة ادوات والات وشوية صواميل ومفكات مش موجودة معانا هنا في الصاروخ. يعني افضل كده مختفية لامتى؟ يا اختي خليكي كده وانت نايلون شوية لحد ما نلقى الادوات اللازمة. قول انك عامل كده مخصوص عشان تبقى حجة تخليك تاخدها معاك البيت. اكيد ان ده تفكيره. يا واد اتهدي شوية. هو ده جزاتها اللي ما سيبهاش في وقت ناهية. سيبهم يا راجل انت. انا عارفة ان البنت دي منكادة مني. عيب يا زلطة. انا انكاد منك انت يا عصايص النقارية. لا ما صحش يا نوال. انت بتستنيني؟ طب خدي. يا خبر زي بعضه. يا خبر دي لطة صوتها بالقلم. انت بتضربيني؟ طب لو شاطة اداني قدام عينيا. لمها يا يمين. اوعى تلميني يا يمين. خليني كده مش باينة عشان أدبها. وبعدين بقى في شغل العيال بتاعكم ده. يا جماعة مش وقت خناق ده. امال انت يا بنتي يا نوال، انت طالعة مخك تخين كده ليه؟ ايه هي طلعانك يا مسلح بيه؟ الله يسامحك يا يميش. المهم بقى تعمل اي حركة من حركاتك وترجعنا الارض تاني. ايوه، بدل ما احنا طايرين كده مش عارفين رايحين على فين. طب اسكتوا اسمه بقى، خلينا نشوف شغلنا. الله ايه بقى الحركات دي؟ ياه، الظاهر ان احنا دخلنا تحت تأثير مجال مغناطيسي. يعني فيه كوكب تاني بيشدنا. استعدوا هننزل. هنروح فين؟ الله اعلم. يمكن ننزل في كوكب متمدن، يمكن ننزل في حته كلها وحوش. يا خبر. يما يا راجل اختيشي على كرشك. يما ده ايه؟ الحمد لله انا الوحوش ما تقدرش تشوفني ولو. هنفضل مستنيينك كده لحد ما نشوفك. اخرسوا بقى. الله احنا نازلين. ايه زرار نمرة 1. ايوه زرار 12. زرار 30. استعدوا احنا نازلين.
كلها كام ثانية ونوصل المحطة الجاية. فكوا الأحذية، قصدي فكوا الأحزمة. استر يا رب. ادي احنا وصلنا. واد يا زكي، اجي يا واد افتح باب الصاروخ، خلينا نخرج نشم شويه هوا. طيب. عندك مش يمكن يا اخوانا الكوكب ده ما فيهوش هوا خالص؟ امال هنشم ايه؟ ان شاء الله ما شميت. استنوا انتوا، استنوا لما افحص جهاز الاكسجين يا اخوانا، استنوا. ايه فحصت؟ الحمد لله الواحد كده يقدر ياخد نفسه. طب تعالى بقى نبص نشوف الصاروخ ده، تعالى يمكن من اعلم نلاقي حاجه توضح لنا شكل البلد اللي نازلين فيه ده. دي الارض بره مالها بيضة خالص، ما فيهاش بني ادمين ابدا. الله، دي الارض كلها متغطيه بالثلج. ثلج؟ لا يا سيدي الذهب وجلاء ثلج. ما تزعلش قوي كده يا اخويا، واحنا راجعين نبقى ناخد لك شويه ثلج بيحهم هناك في الصيف. اقول لك ايه يا دكتور؟ ايه قول. مش يمكن الحته دي بس هي اللي فيها ثلج؟ قصدك اللي فيها حته ثانيه في الكوكب ده جواها اسهل من كده؟ ايوه اعمل معروف، انا ما استحملش الحاجات دي، انا عندي مراتيزمو. المهم نشوف مين فينا يخرج يعني المكان. انا عندي مراتيزمو، انا مش هتعب من هنا. اخرج انا يا يميس، خليك هنا مستريح. ايه خايفه عليه قوي حضرتك؟ نشد شعري؟ ده بعدك، ده انا اللي هشد شعرك. انت تقعدي هنا اهو وانا اللي هخرج من الصاروخ. عايزه توريله انك بتحبيه اكتر مني؟ مستحيل تخرجي، انا اللي هخرج. لا انت ولا هي، انا اللي هخرج عشان استكشف الجو والمسائل اللي حوالينا دي. يميش حرص على نفسك يا ابني. استنى على الشقه بالله. الله بص يا دكتور، ايه اللي جاي طاير هناك ده؟ دي حاجه من اتنين، يا حدايات يا طيارات. لكن دي شكلها مش شكل حدايات ولا شكل طيارات، دي كور طايره. الله كور ازاز. الله دي كور كبيره قوي، دي واحده منها 9 7 8 تنفار. دي نازله ناحيتنا. شايفين وقفت قدامنا بالصاروخ بالظبط. انا مش شايف حد جواها خالص. ليه دي؟ امال كانت طايره ازاي دي؟ حد نفخها؟ نفخها ايه يا مسلح؟ ما تفتح مخك بقى، دي لازم طايره بالتوجيه اللاسلكي. الله بص يا دكتور، بص باب الكره بيتفتح. الملك رزين يرحب بيكم في كوكب الثلاجة. كوكب الثلاجة؟ ويا ترى الكوكب ده يطلع كام قدم؟ حلوه يا دكتور، حلوه. يا اخوانا فهموني، فين اللي بيتكلم ده؟ انا مش فاهم حد. يكونش جراله اللي جرى البلاطه. عايزين توصلوا لي، اركبوا التاكسي ده. بقى الكرة دي تبقى تاكسي؟ هيوصلكم لحد عندي، ما تخافوش، احنا ناس بنحترم ضيوفنا. تحترموا ضيوف؟ الله، دول لازم اعرف بقى. طب اركبوا يا جماعه، اتفضلوا خش التاكسي. استنوني يا جماعه، استنوني يا يميس. لا خليك انت هنا يا سلطه لحد ما نعرف احنا فين. طبعا خايف عليها. وبعدين بقى يا بنت انت تلمي بقى، بلاش الكلام الفارغ ده يا ناس، عيب ما يصحش كده. انتوا اول ما توصلوا الكوكب تتخانقوا. كويس كده يعني، كويس كده اديكم فرغتوا علينا الاجانب. خشوا اركبوا بقى وخلصونا، وانت يا سلطه خليكي هنا لحد ما اجي اخدك بنفسي. كلم يا لوحة، قصدي يا ملك الثلاجة، نشف دم باللي هتقوله. اسمح لي اشرح له بالموضوع يا مولانا. اتكلم يا مشاغب. ايوه اتكلم يا مشاغب، بس حياة ابوك اوعى تشاغبنا. من مدة قريبة كوكبنا ده كان زي بقية الكواكب. كويس. الناس كانت عايشة على وش الارض. عظيم. تشتغل وتخترع وتزرع. الله، امال ايه اللي نازلكم تحت تقطيع الارض؟ المخ. وطي صوتك لا يسمعك. لا ده لازم مخ زنخ قوي اللي شرع عليكم الشورى المهببه دي. اوعى تشتموا لا يحلاك. هو مين ده؟ المخ. لا ما انا لازم اعرف يطلع ايه بسلامته ده. يا ابني يا مش ما تتدخلش في اللي مالكش فيه. فهمه يا مشاغب، فهمه قبل ما يغلط في المخ. من حوالي 500 سنة هبط على كوكبنا من كوكب بعيد قمر صناعي كان له اكبر تأثير على حياتنا. ليه يا اخويا؟ كان فيه ايه؟ كان فيه مخلوق صغير على شكل المخ. العلماء بتوعنا اهتموا بيه وابتدوا يفحصوه، وفجأة المخ اختفى. يمكن حد حمره وعمله سندوتش مخ. ابتدى ينشر شعاع يسيطر بيه على تفكير اي واحد يقف قدامه. يعني خليه طرطور. وسخر المساكين دول
في انهم يبنوا له قصر يرسل منه اشعته الرهيبة على سكان الكوكب، وعشان كده هربت تحت الارض. ده سبب. هو فيه سبب انزل من كده؟ المخ ابتدى يحول الكوكب لقطعة من الثلج. طبعا اجسامنا ما قدرتش تستحمل البرد الشديد، فنقلنا كل مخترعاتنا وجينا نعيش هنا بعيد عن شره. ويا ريتنا سلمنا. لا اسمح لي بقى، لو يعمل حاجة بعد كده يبقى مخ رزق قوي. ده كل 6 اشهر يبعت ياخد 100 شاب. ايه يعمل بيهم ايه؟ محدش يعرف. بيطلعوا فوق يدخلوا قصره، ويا عالم ايه اللي بيجرى لهم، يمكن بيقتلهم، بيعمل عليهم تجارب. زي الفيران يعني. تمام. الدفعة اللي فاتت كان فيها شبان لهم مستقبل كبير، اكبر ما فيهم تصور حضرتك كان في عز شبابه، عمره 500 سنة بس. لا صغير بس. ما احنا هنا متوسط عمر الواحد 5000 سنة. على كده بقى انت بالنسبة لهم يا متنح تعتبر عيل لسه في اللفة. وانا عيب يا يميش. تعرفي يا حبيبتي يا نوال، ايه يا يميش؟ في الكوكب ده تلاقي الطفل منهم عنده 200 سنة مثلا ولسه ما اتولدش، 300 سنة ولسه ما اتفطمش، 400 سنة ونازل الصبح رايح الكتاب. ارجوك تسمعني، ارجوك. اتفضل. احنا لما شفنا الصاروخ بتاعك تايه في المسار الزمني وقرينا افكارك وعرفنا انك مخترع عظيم، جبناك هنا عشان تساعدنا. والله انا تحت امركم في اللي اقدر عليه. مولانا الملك اقترح انك تفكر في طريقة نقدر نتخلص بيها من سيطرة المخ على كوكبنا. انا وليش اكون جنب المرعب بتاعكم ده؟ وماله يا يميش؟ يوضع سره في اضعف خلقه. نعم الله يسامحك، قصدك انا اضعف خلقه؟ طيب هتشوف يا نوال ان انا هقدر اخلص الغلابه دول من الهم اللي هم فيه، عشان تصدقي اني مخترع وعبقري كمان. ده مخترع، ده مخترع، ده منفتح، نعمله. هي دي بقى الزنزانه اللي هنسجن فيها؟ هي دي. مش ممكن، دي اوضه في قصر. ده ايه العز ده كله؟ تكييف هوا وبوتاجات، وايه ده كمان؟ تليفون بس ما فيهوش حرارة. مفيش طبعا، مفيش حرارة، مش كوكب التلج ده، انتوا حاولتوا توصلوه على الفريزر. طب لما هو مفيهوش حرارة امال مركبينه ليه؟ عشان نغيظك. الله، وانتوا جايبين هنا نحبس ولا نغاظ؟ جايبينك تنحبس عشان تنغاظ. مش ممكن اتغاظ وانا في وسط النعيم ده كله. هتنغاظ لما ما تلاقيش حد تكلمه ويكلمك. ايه البركة فيك؟ ابقى ادردش معاك لما تجيب لي الاكل. الاكل في الانابيب قدامك. يعني ايه؟ يعني دي اخر مرة تشوف وشي فيها لحد ما يطلبوك للمحكمة. وان شاء الله هيطلبوني امتى؟ يمكن بعد يوم، بعد شهر، بعد سنة. جايز جدا. هقعد سنة ما اكلمش حد. واللي هيغيظك قوي ان التليفون قدامك لكن مش قادر تتصل بحد. يا خبر زي بعضه. طب ده انا اتجنن. لا ما تخافش من الجنان، الهواء المكيف اللي بيخش لك هنا مخلوط بيه الكترونات ضاد جيم. وتطلع ايه بقى الكترونات ضاد جيم دي؟ الكترونات ضد الجنان. يعني هفضل عاقل جدا. لا ده الجنان بقى في الحالة دي احسن، على الاقل هكلم نفسي. هتوصل للمرحلة دي. ايه هكلم روحي لما ما تلاقيش حد تكلمه. لكن اللي هيغيظك قوي انك هتبقى عارف انك عاقل رغم تصرفات المجانين اللي بتعملها. ايه ده انتوا مفكرين قوي ايه للدرجة دي؟ طبعا يا دكتور، احنا وصلنا لمرحلة من الفكر والثقافة من النادر يوصل لها اي كوكب من الكواكب. لا مش معقول. زي ما بقول لك. طب اقعد بقى، اقعد واحكي لي، خلي القعدة تحلو يا راجل، واحنا لسه قلنا حاجة. استنى يا اخينا، انت عايز تحكم عليا قبل ما ادافع عن نفسي؟ مفيش لزوم للدفاع، كل اللي هتقوله انا عرفته. العقول الالكترونية اللي في سقف المحكمة سجلت كل اللي في دماغك وارسلته للمكنة دي اللي طبعته على الورق ده. وده امتى الكلام ده؟ من ساعة دخولك المحكمة، والعقول الالكترونية بتسجل انفعالاتك اول باول. وعرفت رأيي فيك، وهوجه لك تهمة اهانة المحكمة. لا شوف بقى، ما انا لازم اتكلم، لازم اقول حاجة، مش مهم المحكمة تقتنع باللي هقوله، بس المهم ان انا اقوله. عايز تقول ايه؟ عايز اقول ان مجتمعكم كسب كتير من الاختراعات والعلم والفكر، لكن خسر حاجة مهمة جدا. خسر ايه؟ العواطف، الاحساس، الضحك يا محترم.
هو النسمة الحلوة اللي بتخش في صدرك تهفف على قلبك تطر عليه من البلاوي اللي كبسة على حياتك. اسكت، ما تقولش الكلام ده في المحكمة. هقوله، هزعق واقوله في كل حتة. لازم كل الناس تضحك عشان يبقوا بني ادمين صحيح. العالم من غير قلب يبقى مكنة. مش عاجب يا فندم؟ انت راجل مكنة. انت تستاهل اقصى العقوبة. انا قررت احكم عليك استنى شوية، اوعى تحكم عليه بأي حاجة. مين اللي بيتكلم؟ الله، ده صوت زلطة. انا مندوب المخ الاعظم. مين؟ باسم المخ الاعظم المسيطر على كوكب الثلاجة أأمرك تسيب المتهم يمين. مستحيل، الامر خدعة. اسمع كلام المخ يا مخ، لو عصيت امره هيسلبك ارادتك، هتبقى من غير مخ. ايه الصوت ده يا مشاهد؟ صحيح ده صوت مندوب المخ؟ ايوه، سيبوا يا ميش قبل ما تنزل عليكم لعنة المخ الاعظم. سيبوه يا مولاي، ما تتكلمش يا مولاي، ما تتكلمش. مكتوب علينا نخضع لأوامره لحد ما تيجي قوة أكبر تخلصنا منه. سيبه. يعيش المخ. الكلمة سهلة ما تتنسيش. هقول سمن واروح يمين. هقول يمين واروح لمين. نسيت سامعة يا زلطة؟ سامعة صوت الوحش بيقرب؟ ده جاي على هنا. يلا بينا نخرج من هنا. انت خايف يا يميش؟ لا مش الغرض، اصلي لا مؤاخذة لسه ما دفعتش فلوس التأمين. هوصل ابعت الفلوس وارجع اقابل الوحش تاني. تعال يلا بسرعة يلا. يا خبر، ده الباب اتقفل. يا مصيبت ايه، والوحش اهو. الوحش يعني مش هدفع فلوس التأمين، الوحش اهو. تعال نستخبى في اي حتة قبل ما يجي. فين؟ هو في حتة ندارة وراها؟ ده القصر فاضي، لا فيه لا كنب ولا كراسي ولا حتى حتة كريم الواحد يستخبى تحت منه. لا، ايه ده؟ تعالوا بسرعة، تعالوا عوام، خشوا هنا خشوا. الله، ايه ده؟ كلام سر في الحيطة. مش وقت كلام دلوقتي، تعال قبل الوحش ما يظهر ويخلص عليك. خش يا ابني، خش هنا بسرعة. متشكر قوي يا اخي، انا مش عارف اشكرك ازاي. انت انقذت حياتي، وانا شخصيا مش عارف اعمل مع حضرتك ايه. حاجة بسيطة واحدة بس، خدمة ممكن تقدمها لي؟ انا تحت امرك. ده لولاك يا راجل كان زمان الوحش موتني. اطلب، اؤمر، عايز ايه؟ عايز اقتلك. بس كده؟ ايه بتقول ايه؟ ايه فيها حاجة اني عايز اقطم رقبتك؟ لا دي حاجة هايفة. يعني مش متضايق؟ يا راجل ما تقولش الكلام ده. اتضايق من ايه؟ حد طايل تقطم رقبته؟ ده ايه الشرف الكبير ده؟ ارجوك ما تكونش زعلان مني. ازعل يا راجل؟ ازعل ليه؟ طب قول لي بقى انت ازعل ليه؟ صاحبي واتعذر في رقبتي اكسبه؟ يا سلام، انت اشجع راجل قابلته في حياتي. لا اصل انا متعود على كده. انا بتكلم جد. يعني هو انا اللي بهزر؟ انت الشخص الوحيد اللي قابلته ما يخافش من الموت ابدا. تقول ايه؟ قلبي جامد، اصلي مناسب المتنح. انت صدقت صحيح ان هقتلك؟ الله، مش انت اللي بتقول؟ انا كنت عايز امتحن شجاعتك، بس عايز اشوف تنفع ولا لا. انفع في ايه بقى يا الله؟ هذا الحق احنا ما تعرفناش. محسوبك الدكتور يميش عبد البر، عارف. الله، انت الاخر بتقرا الافكار. لا، انا عرفت تاريخ حياتك عن طريق الفتانة. وتطلع ايه بقى الفتانة دي؟ الا تطبع تاريخ حياة اي مخلوق ينزل الكوكب بتاعنا وتنقله على مكنة الفتانة اللي في القصر هنا. حاجة غريبة. ايه ده؟ سامع الكلام يا زلطة؟ الله، زلطة انت فين يا خبر؟ ده احنا يظهر سبناها بره. والنبي تفتح لي الباب يا عم والنبي. لا ما اقدرش، الوحش لسه بره. الحمد لله انه ما يقدرش يشوف زلطة، لكن دي مسكينة تلاقيها ميتة من الخوف، اصلها انططرة قوي. لكن قلت لي حضرتك اسمك ايه؟ مناكف، محسوبك مناكف. ما شاء الله، عشان اسم الكريم مناكف. ابقى وكيل السيد مشاغب. انتوا ايه حكايتكم بالظبط؟ مشاغب ومناكف، هو ده كوكب ولا خناقه؟ طب وسنة حضرتك ايه بقى؟ مشرف على مقر المخ واللي فيه. على كده بتقبض ميتك من صاحب الملك ولا من السكان؟ سكان القصر لا بيدفعوا ولا بيكسبوا. ليه؟ متحنطين؟ بالعكس، دول انشط ناس في الكوكب بحاله.
المخ بس فيهم اشعاع نشط خلايا اجسامهم وخلى الواحد منهم بيشتغل ليل ونهار. وشغل ايه ده اللي يخليهم يشقوا الشقة ده كله؟ ما اعرفش. ما تعرفش ازاي؟ مش انت البواب؟ مهمتي بتنتهي عند الباب، لكن اللي تحت ما اعرفوش، وده اللي عايزك تعرفولي. انا مخزن المخ فيه السر اللي مستعبد بيه الكوكب. عارف لو قضيت عليه تبقى هتكسب ثواب في كل الناس اللي هنا. مستكشف الجبنة القريش يرفع صباع يطلع سعاد يبقى اختراع زيه مسيح ياخدنا رحلة في الفضاء من غير تعب ولا مخمصة ياخدنا رحلة في الزمن بها بإياه آخر جنان وعشان ما تنبسطوا كمان هجيلكوا بكرة ومعايا فكرة جديدة وإنك كانت في آخر قلوبان مبقاش أنا اسمه ايه ده اهو؟ اسمه ايه ده اهو؟ دكتور درويش؟ لا طب اقول له ورنيش؟ لا ولو حمارك خلاص دكتور يميش عديت النور دكتور يميش. تأليف عبد الغني قمر، أغاني صلاح جاهين، ألحان سيد مكاوي، إخراج إسلام فارس. الكلمة سهلة ما تتنسيش. غدا نلتقي مع الجزء الخامس، مع تحيات مها توفيق. اقول يا مش واروح لميش. مها توفيق. اقول يا مش واروح لميش. مها توفيق. اقول يا مش واروح لميش. مها توفيق. اقول يا مش واروح